بيت السراج للثقافة والنشر يقدم محاضرات لسماحة الشيخ أكرم بركات. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله تعالى في محكم كتابه: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. هذه الآية تلفت الإنسان أن ينظر في حياته إلى الأولويات، فسر الخلق، سر خلق الحياة والموت هو أن يأتي الإنسان بأحسن الأعمال. ولم يقل الله سبحانه وتعالى أيكم أكثر عملا. المراد هو النوع، هو الحسن، هو الكيفية. وحسن العمل يتميز بثلاثة خصائص أو بثلاث خصائص. الخصيصة الأولى أنه يتميز بكونه ينطلق من عقيدة صحيحة. يقول الله تعالى: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. الذي يصعد إلى الله سبحانه وتعالى هو العقيدة، العمل الصالح هو رافع لتلك العقيدة، أما الأصل فهو العقيدة. وهذا ما يتميز به أصحاب العقيدة الحقة من غيرهم. قد يعمل إنسان عملا ويعمل غيره نفس ذلك العمل، ولكن هذا العمل يصعد وذاك لا يصعد، لأن العمل الذي يصعد هو العمل المرتكز على البنية الفكرية والعقائدية التي يريدها الله سبحانه وتعالى. وهذا ما نقوله عادة في انتحاري يأتي إلى المسجد ويفجر نفسه وهو يبتغي من ذلك أن يدخل جنة الله، وبين استشهادي ينطلق في عملية للمقاومة على بنية وعقيدة صحيحة. هذا العمل قد يشابه هذا العمل من ناحية الصورة، من ناحية المشهد، ولكن هذا ينطلق من عقيدة تختلف عن هذه العقيدة، ومن بنية مختلفة عن هذه البنية. العمل الأحسن الخصيصة الأولى فيه أن ينطلق من العقيدة الحقة الصحيحة عند الله سبحانه وتعالى. وثانيا أن ينطلق من نية مخلصة، أن يكون هدف العمل هو الله سبحانه وتعالى. كل شيء ما لم يبدأ ببسم الله فهو أبتر، فهو مقطوع الآخر، لا يستمر. إذا لم تكن وجهته هي الله لا يستمر. إنما الأعمال بالنيات، وإن لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. هذا هاجر وهذا هاجر. ألم يسمي رسول الله صلى الله عليه وآله في إحدى المعارك أحد الذين قتلوا في صفوف جيشه بأنه قتيل الحمار؟ هذا قتل، والشهداء الآخرون قتلوا، ولكن غاية أولئك الشهداء كانت ملاقاة الله سبحانه وتعالى، بينما هذا كان يريد حمارا أخذه أولئك القوم، يريد أن يسترده منهم. والثالث من الخصائص التي تجعل العمل هو أحسن الأعمال هو أن يتميز العمل بصفة خاصة به يعبر عن كونه الأفضل. وهذه الصفة اختصرها الإمام الخميني قدس سره بأنها خدمة الناس. فهو الذي كان يقول: لا أجد عبادة عند الله أو عملا عند الله هو أفضل من خدمة الناس.
وهذا ما نلاحظه في النصوص الكثيرة التي تقارن بين عبادات جمة وبين خدمة الناس. خدمة الناس هي العمل الذي يحمل الدائرة الأوسع، هي العمل الذي يتمتع بأفضل خصيصة عند الله سبحانه وتعالى. من هنا قال الله سبحانه وتعالى حينما تحدث عن الكعبة: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. ما هو البيت الذي وضع للناس ببكة؟ أليست الكعبة؟ ألم تسمى الكعبة بالبيت العتيق؟ أليست الكعبة هي البيت الأساس الذي بني أساسه ليكون بيتا لله ومعبدا لله يوحد به الله؟ من أول ما أسس لم يكن بيت بشري ثم بعد ذلك تحول وأصبح بيتا لله. هو أول بيت، إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا، هو بيت التوحيد، هو بيت العبادة، هو بيت الله. ولكن الله تعالى لم يقل إن أول بيت وضع لله. كان مفروض واحد حسب ما بيفكر إنه هذا البيت هو بيت الله أن يقول إن أول بيت وضع لله للذي ببكة مباركة، بينما الله تعالى قال إن أول بيت وضع للناس، مع أنه وضع لله. وفي هذا إشارة كما يقول ثلة من المفسرين بأن ما يكون للناس فهو لله، بأن ما يقع في خدمة الناس يقع في خدمة الله. وهذا له أثر كبير جدا في نظرة القرآن الكريم إلى خدمة الناس. رحمة الله تعالى على السيد الشهيد السعيد سيد محمد باقر الصدر، كان يقول بأنه كلمة في سبيل الله في القرآن الكريم لو بدلنا كلمة الله ووضعنا على المستوى المعنوي مش اللفظي، هذا بعيد عن التحريف، ووضعنا بدلها كلمة الناس وقلنا في سبيل الناس لما تغير المعنى، لأن سبيل الناس هو سبيل الله سبحانه وتعالى. وقد اعتبرت الأحاديث أن خدمة الناس ليست عبئا على الإنسان. شو خدمة الناس هلأ خدمة الناس مرة واحد يقدم خدمة كبيرة، مرة واحد يقدم خدمة صغيرة، مرة واحد يكون في الطريق يجد إنسانا واقفا يريد أن يصعد ليذهب إلى مكان ما يصعده معه، هاي خدمة الناس. بشوف واحد مقطوع سيارته على الطريق بينزل بيساعده، هذه خدمة الناس. بشوف طفل ولد بحاجة إلى تعليم فيساعده في التعليم، هذه خدمة الناس. بشوف واحد عطشان بيجيب له كوب من الماء، هذه خدمة الناس. واحد جائع يأخذ إليه الطعام، هذه خدمة الناس. واحد يمكن يكون ماشي بالشارع، يكون واحد نازل على المطر حامل هو شمسية يجي يقويه معه بهذه الشمسية، هي خدمة الناس. واحد يكون ماشي بالشارع يشوف واحد عجوز حامل أغراضا يساعده يحملها معه، هي خدمة الناس. خدمة الناس قد تكون بأمر بسيط، صح أنه هذا أمر بسيط ولكنه عند الله جليل، عند الله عظيم، عظيم جدا. وقد اعتبرت الأحاديث أن خدمة الناس هي رحمة من الله سبحانه وتعالى حتى لا يشعر الإنسان بالعبء. يمكن بعض الناس لما يفكر بخدمة الآخر بيشعر بنوع من العبء، أنه يريد أن يتكلف، يشعر بنوع من المؤونة، أنه يريد أن يتحرك نحوهم. ورد في الحديث: أيما مؤمن أتاه أخوه في حاجة فإنما ذلك رحمة ساقها الله إليه وسببها له. هي رحمة وعليه أن يتعامل معها كرحمة، فإن قضى حاجته كان قد قبل الرحمة لقبولها، وإن رده عن حاجته وهو يقدر على قضائها فإنما رد على نفسه الرحمة التي ساقها الله. هي رحمة وهو ردها. خدمة الناس بحسب منطق القرآن الكريم قد تكون سر توفيق الشخص، سر توفيق الإنسان.
في عبرة في قصة النبي موسى سلام الله تعالى عليه، أن كماله نحو النبوة هو بدأ هذا الكمال في قصته مع النبي شعيب حينما ذهب إلى مدين. طيب النبي شعيب هو الذي زوجه ابنته، وهو الذي أعطاه العصا، هو هاي العصا سر المعجزات هي عصا شعيب، ومن هناك انطلقت النبوة. بس بداية هذه القصة من أين؟ بدايتها حينما رأى امرأتين تذودان تريدان الماء بينما الآخرون يزاحمونهما على ذلك، فجاء هو وخدمهما، جاء هو وخدمهما بالإشراب. فذهبت إحداهما إلى أبيها وقالت له ما قالت، ودعته إلى منزل أبيها، وهناك بدأ كمال النبي موسى سلام الله تعالى. البداية أين كانت؟ البداية كانت من خدمة نبي الله موسى لامرأتين لا يعرفهما، لا يعرف أنهما ابنتان نبي شعيب، ولكن الله تعالى ساقه إلى كماله ابتداء من هذه الخدمة. فكانت خدمة الناس سر توفيق كليم الله موسى سلام الله تعالى عليه. من هنا اعتبرت الأحاديث أن خدمة الناس موصولة بالله سبحانه وتعالى. من أروع الأحاديث حول خدمة الناس ما ورد عن رسول الله صلى الله عليه وآله: من قضى حاجة لأخيه فكأنما خدم الله عمره. هي حاجة واحدة يحتاجها الأخ، بيجي واحد قادر على قضائها فيقضيها كأنما خدم الله عمره. وهذا ما يفتح لنا باب الثواب العظيم على خدمة الناس. هذا الثواب الذي يتجلى يوم القيامة بأبهى صور. من هذه الصور يوم القيامة ما حدثنا عنه رسول الله صلى الله عليه وآله فيما ورد عنه: من قضى حاجة لأخيه كنت واقفا عند ميزانه. شو كنت واقف عند ميزانه؟ مهلا بالميزان يا بيثقل يا بخف، فإن رجح ثقل الميزان مش الحال، وإلا شفعت له. يوم القيامة يوم فزع. بس خادم الناس عن الإمام الصادق عليه السلام: إن لله عبادا من خلقه يفزع العباد إليهم في حوائجهم. هن يوم بيقضوا حاجات الناس، أولئك هم الآمنون يوم القيامة. هم الآمنون، ناس في فزع بينما هم آمنون يوم القيامة. عن الإمام الباقر عليه السلام وهو يحدثنا عن مشهد من مشاهد يوم القيامة، حينما يعبر الناس الصراط وتزل أقدام الناس عن الصراط: من مشى في حاجة لأخيه المسلم حتى يتمها أثبت الله قدميه يوم تزل الأقدام. في يوم القيامة حر، خادم الناس له موقع آخر. عن الإمام الصادق عليه السلام: من عمل في حاجة أخيه المسلم أظله الله يوم لا ظل إلا ظله. يوم القيامة الفائز هو من يتزحزح عن النار. وعن الإمام الصادق عليه السلام: من سعى لأخيه المؤمن في حاجة من حوائج الدنيا قضى الله عز وجل بها 70 حاجة من حوائج الآخرة، أيسرها أن يزحزحه عن النار. أيسر هذه الحوائج لمن يخدم الناس ويقضي حوائجهم، حتى أن بعض الأحاديث تقارن كما أشرت بين خدمة الناس وبين بقية الأعمال، بين الصلاة، بين الصوم، بين الحج. الإمام الصادق يقول في حديث مقارنة: قضاء حاجة المؤمن خير من عتق 1000 رقبة، وخير من حملان 1000 فرس في سبيل الله. وفي حديث آخر
عن الإمام الباقر عليه السلام: لقضاء حاجة رجل مسلم أفضل من عتق 10 نسمات واعتكاف شهر في المسجد الحرام. وعن الإمام الصادق عليه السلام: والذي بعث بالحق محمدا بشيرا ونذيرا لقضاء حاجة امرئ مسلم وتنفيس كربته، حزين انت خففت عنه ونفست الكربة، أفضل من حجة وطواف وحجة وطواف حتى عد 10، ثم خلى يده وقال: اتقوا الله ولا تملوا من الخير ولا تكسلوا. اللهم صل على محمد. وعن الإمام الصادق عليه السلام: مشي المسلم في حاجة المسلم خير من 70 طوافا بالبيت الحرام. لذلك ورد أن الإمام الحسن المجتبى سلام الله تعالى عليه، وشهر صفر هو شهر شهادته، أنه كان معتكفا في المسجد الحرام. إجا واحد: يا ابن رسول الله علي دين لفلان. قال له الإمام أنه والله ما عندي مالا فأقضي عنك. الإمام الحسن عليه السلام في بعض حالاته كان يتخلى عن كل أمواله، كان يصرف كل أمواله في سبيل الله، فوقتها ما كان معه مال. فقال له: كلمه، يعني ما بتقدر تعطيني مال أعطيه، كلمه احكي معه. فلبس الإمام عليه السلام نعله. الرجل قال له الإمام: معتكف، هو عارفه معتكف. فقلت له: يا ابن رسول الله أنسيت اعتكافك؟ قال: لم أنسى، ولكني سمعت أبي عليه السلام يحدث عن جد رسول الله صلى الله عليه وآله أنه قال: من سعى في حاجة أخيه المسلم فكأنما عبد الله عز وجل 9000 سنة صائما نهاره قائما ليله. لذلك ضمن هذه المقارنات كانت قيمة هذه الخدمة ومنزلة هذه الخدمة وآثار هذه الخدمة. رحم الله سيد عبد الحسين شرف الدين، في قصة بنقلوه عنه أنه في ذات ليلة رأى في منامه أنه في الجنة مع شخص من حنين، من بلدة حنين العاملية، ومعروف الشخص باسمه وشكله، وجاءه النداء بأن هذا هو قرينك في الجنة، يعني هذا في منزلتك في الجنة بنفس المنزلة. الإمام شرف الدين قام وذهب إلى حنين، لأنه المنام كتير واضح. ذهب إلى حنين، سأل عن رجل، رأى في رجل بنفس الاسم نفس الشكل، جلس هو وياه، تفاجأ، طلع إنسان عادي جدا. فكروا مثلا ممكن يكون عالم كبير، ممكن يكون إنسان يعني مبين عليه آثار التقوى والتدين، طلع كل شيء فيه عادي، حتى على مستوى التدين تدينه عادي، يعني تدين تقليدي، بيصلي بيصوم مثل سائر الفلاحين في تلك المنطقة. شو عامل بحياتك؟ ما في شيء يلفت النظر. صار يستدرجوا، شو عامل؟ ممكن عامل هيك عامل هيك، عادي جدا. هلا السيد عبد الحسين شرف الدين يفكر بأنه كيف بده يكون قرين السيد عبد الحسين شرف الدين في الجنة، أنه شخص عادي، يعني ممكن يكون يا السيد في منزلته أو هو في منزلة السيد. فضلوا يسألوا. آخر شيء قال له: ذكرت في عمل أنا عملته من زمان ب48. قال له: ب48 لما تهجر الفلسطينيون ذهبت، كانوا عم يقطعوا الحدود بين لبنان وفلسطين. قال له: شفت رجل عجوزا وامرأة عجوز ما عم يقدروا يمشوا، حملته قربت فيه لقدام، رجعت حملتها وقربت فيها لقدام، صرت احمل وقرب فيه، احملها وقرب فيها لحتى وصلتهم على البيت وقعدتهم بالبيت وخدمتهم. فالسيد عبد الحسين شرف الدين قال له: بهذا أنت قريني في الجنة. اللهم صل على محمد. وجه أهل البيت عليهم السلام نتيجة هذا الأثر الكبير، هذه القيمة الكبيرة لخدمة الناس، وجهوا توصيات لأولئك الذين يقدرون على هذه الخدمة. من هذه التوصيات
عن الإمام الصادق عليه السلام: مياسير شيعتنا، لله سبحانه وتعالى رازقهم، لرازقهم ما يمكن من خلاله أن يساعدوا الناس. مياسير شيعتنا أمناؤنا على محاويجهم، أمناؤنا على محاويجهم، فاحفظونا فيهم يحفظكم الله. الذي يسر الله أمره في هذه الحياة الدنيا وهو منتمٍ إلى مدرسة أهل البيت عليهم السلام، الإمام الصادق عليه السلام يقول له: أنت أميننا على شيعتنا المحتاجين، فإذا جاءوك التفت للأمانة. من وصايا أهل البيت عليهم السلام تحذير أنه هاي الخدمة صح أنه هي رحمة من الله سبحانه وتعالى، ولكن هناك تحذير إذا لم يخدم الإنسان وهو يستطيع أن يخدم. فقد ورد عن الإمام الصادق: إن لله تعالى عبادا خصهم بالنعم لمنافع الناس ويقرها فيهم ما بذلوا. ترجمة بلغة ثانية: أنه في ناس الله سبحانه وتعالى أعطاهم نعم ليخدموا الناس، مش أعطاهم نعم ليتنعموا فيها. سر عطائهم النعم هو أن يخدموا الناس وليس ليتنعموا هم فقط. إن لله عبادا خصهم الله تعالى، خصهم بالنعم ليه؟ لمنافع العباد، ويقرها فيهم ما بذلوا. إذا بذلوا بتضل النعم معهم، فإذا منعوها حولها منهم وجعلها في غيرهم. سر النعم فيهم هي أن يقضوا حوائج الناس، فإذا لم يقضوا ما بيعود في داعي لبقاء النعم فيهم، وإنما تحول إلى غيرهم. جعلنا الله تعالى من الخادمين للناس، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.